بعد كده احنا بننظم مواعيد الاكل، ما ناكلش طول اليوم، ما ناكلش عشوائي، نبتدي ندخل نفسنا في الصيام المتقطع اللي هو اعظم حاجه للصحه. شويه بشويه، مش لازم نبتدي ب 16 ساعه صيام ولا كده، نبتدي سنه بسنه سنه، نزق الفطار شويه، نبدر العشاء شويه، ساعه من هنا وساعه من هنا، ونمشي على كده مده طويله، مفيش مشكله خالص. نشيل السناكس الكتير، نشيل الرمرمه والعك اللي في النص، وناكل وجبات، 3 وجبات، 4 وجبات، يعني او وجبتين كبار، 2 سناك، و... وفي مواعيد منتظمه، ونحاول نستمتع بالاكل كمان، علشان ما يبقاش الدايت عذاب، يعني نحاول ندلع الاكل كده، وندلع عشان ما نبقاش انا عامله دايت يبقى هي فراخ مسلوقه او صدور مش عارف ايه، لا، مش كده، ندلع الحاجه علشان ناكلها حتى لو بحاجه بسيطه، مثلا حته قشطه صغيره قوي بدل الزبده مثلا، او حاجات كده، يعني نخلي الاكل كده نعملها بطرق مختلفه، نشوحها بطريقه معينه، نحط توابل، ندلع الاكل عشان نحبه، ما يبقاش، ويبقى ده الطبيعي بتاعنا.